أبي عبيدة بن الجراح رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا عمر بن علي قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا خالد بن أبي قلابة قال حدثني أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن لكل أمة أمينا وإن أميننا أن يدعو الأمة وابن عبيدة بن الجراح وبه قال حدثنا مسجد بن إبراهيم قال حدثنا سليمان بن يسار دا معنا چې بعض هغه خبرې وي یعنې دا مبالغه کول دي او خاص صفت دا وځي أرسلنا حذيفة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يا أهل مدينة لا بأس أن حتى به بأس فأصفروا وبأس أبو عبيدة مناقب الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وقال نافع بن جبير عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا خلفة قال أخبرنا ابن عبيدة قال حدثنا موسى بن الحسن أنه سمع أبا بكر رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر والحسن إلى جنبه ينظر إلى الناس مرة وإليه مرة ويقول إني هذا سيد ولعل الله يصلح به بين المسلمين وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قال حدثنا أبو عثمان وسمعت بن رضي الله تعالى عنهما قالوا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول له الحسن ويقول اللهم إني أحبهما فأحبهما أو كما قال وبه قال حدثنا محمد بن حسين بن إبراهيم قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا جرير عن محمد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال رضي عبيد الله بن زياد تصر د حسين دا گورنر د کوفه دی ظالم مجدد فجعل في توسط بيوقاسا کی واجب وجعل ينقض هذا مسجل كاو ينقض لا يبدو شوكي لا سوى وقال في حسن شيئا دخل في ذا كل نده فأنا سوي أدويت بمقاومة بما كان أشبه من برسول الله دي مناسبته وكان مخدوما بالوسمة دغه وکیلان د وسمې تورن ورکړل نو خاصه د ماویل یو سړی جهاد لذي نګیره تورول شي خبره خلاصه وبه قال حدثنا حجاج بن يحيى قال حدثنا شعبة قال أخبرني علي قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم والحسن بن علي على يده يقول اللهم إني أحبه وأحبه وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عمر بن سعيد بن أبي حسين عن ابن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث رضي الله تعالى عنه قال رأيت أبا بكر وحمل الحسن وهو يقول بأبي شبيه من النبي صلى الله عليه وسلم ليس شبيه بعلي وعلي يضحك وبه قال حدثنا يحيى بن معين وصدقة قال أخبرنا محمد بن جعفر بن شعبة عن واحد بن محمد عن أبيه عن ابن عمر قال قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه وارحم محمد صلى الله عليه وسلم في أهل بيته وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف عن معمر بن الزهري عن أنس رضي الله تعالى عنه قال لم يكن أحد أشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم من الحسن بن علي وقال عبد الرزاق أخبرنا معمر بن الزهري قال أخبرني أنس رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا قدر قال حدثنا شعبة عن محمد بن أبي يعقوب قال سمعت ابن أبي نعم قال سمعت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه وسأله رجل من أصحاب المحرم قال شعبة أحسبه يقول زبير وقال أهلا يا أبي فقال عبد الله بن عمر زوي آل عراق قال كده قتل الذباب في إحرام كده مجمل كده جناية اشتكنا وقد أتوا كفارة اشتكنا وقد قتلوا ابن بنت رسول الله باقي نخبر كده فمجل الإمام تقولون كده وقال النبي صلى الله عليه وسلم وما ريحانة طائبة من الدنيا ريحانة كشمالو بيئي بندت بالسكون والاطمئنان وخشالي ما سوتيجي ويول بيت وعلها باب مناقب بلال بن رباح مولى ابي بكر رضي الله تعالى عنهما وقال النبي صلى الله عليه وسلم سمعت دفن عليك بين يدي في الجنه بين يدي ولي ذاك مخدوم ده خادمنا مخدومنا مخكر روانيا وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن ابي سلمة عن محمد بن المنكدر قال اخبرنا جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال كان عمر يقول ابو بكر سيدنا وانت سيدنا يعني بلال كان عمر قول مبلغ رسول الله وبارك قول الامتحان وبه قال حدثنا ابن نمير قال عن محمد بن عبيد قال حدثنا اسماعيل عن قيس ان بلالا قال لابي بكر ان كنت انما اشتريتني لنفسك وامسكني وان كنت انما اشتريتني لله فلا
جابت النبي الزاد كهم. باب مناقب ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعن قال ضمن النبي صلى الله عليه وسلم من فضله وقال اللهم علمه الحكمة قوله قال حدثنا इलाही चीज असल मुनासिब जैसा रहते हिकमत हिकमत सुन्नत उधर मिलेगी क्या बते وقال اللهم علم الكتابة وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب بن خالد بن سواء قال البخاري والحكمة والإصابة بغير النبوة هذا نبوة العلاوة استنباط أحكام غير النبوة حكمة دين دويها. باب مناقب خالد بن الوليد رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا أحمد بن باقر قال حدثنا حماد بن زيد بن أيوب عن حميد بن هلال عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا زيدا وجعفر ومحمد الناس قال أن يأتيهم خبر فقال قد رأيت زيد فأصيب ثم أخذها جعفر فأصيبا ثم أخذ ابن رواحة فأصيب وعينه تذرفان حتى أخذ سيفا من سيوف الله حتى فتح الله عليهم. باب مناقب سالم مولى ابي حذيفه رضي الله تعالى عنهما وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن ابراهيم عن مسروق قال ذكر عند الله عند عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما فقال لا خرج من هذا يحبه بعدما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول استقرئوا القران من اربعه من عبد الله بن مسعود فبدا به وسالم مولى ابي حذيفه وابي بن معاذ بن جبل قال ولا ادري ولا بمعاذ بن جبل مناقب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن سليمان قال سمعت الرواحي قال سمعت مسروقا قال عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن فاحشا ولا متفحشا قال ان من احدكم الي احسنكم اخلاقا وقال يستقرئ القران من اربعه من عبد الله بن مسعود وسالم مولى ابي حذيفه وابي بن كعب ومعاذ بن جبل وبه قال حدثنا موسى عن ابي عمرة عن فضيلة عن ابراهيم قال دخلت شهر وسميت ركعتين فقلت اللهم يسر لي جليسا صالحا ورأيت شيخا مقبلا فلما دنا قلت ارجو ان يكون استجاب قال من اين انت قلت من اهل قال افلم يكن فيكم صاحب النارين واليسار والمدهرة ولم يكن فيكم الذي وجد من الشيطان او نعلم بين حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہنچاوا صاحب الذي لا يعلم غيره كيف تعلم يعلم الليل لا يخشى فغرق والليل لا يخشى والنهار اذا تجلى والذكر والانثى فقال اقرأني النبي صلى الله عليه وسلم فأوينا فيها وما زال هؤلاء حتى اتوا يردونني سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال سألنا حذيفة عن رجل قريب الصمت والهدي من النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يعلم احد اكرم سلم وهديا وجرا من النبي صلى الله عليه وسلم من ابن ام عبد وبه قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا ابراهيم بن يوسف بن اسحاق قال حدثني ابي عن ابي اسحاق قال حدثنا اسود بن يزيد قال سمعت ابا موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه يقول قدمت انا واخي من اليمن فمكثنا حينما نرى الا ان عبد الله بن مسعود मगर जब अब्दुल्लाह ने मसूद जो सईद अहले बैत तो नबी अलैहिस्सलाम मुदारी इले खानदान का सिनेमा तारमुल मरीज दुफूल दौद दमोर पर नबी अलैहिस्सलाम ذكر معاوية رضي الله عنه وبه قال حدثنا الحسن بن بشير قال حدثنا معاذ عن عثمان بن مسعود عن ابن ابي مليكة قال أوتر معاوية بعد عشر بركات وعنده مولى بن عباس وهذا ابن عباس قال دعوه فإنه قد صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثابت में मुस्तकिल दियो इनकार करेगा अगर ये बतरे पैगंबर सहाबी इनकार में बका वहां وبه قال حدثنا ابن ابن غلام دي قريب ولي ابن عباس قال حدثنا ابي عمر قال حدثني ابن مليكة قيل لابن عباس هلك في امير المؤمنين معاوية فانه ما قال الا بواحدة قال فانه بقي ومبين اذا جعلت معمول اكثرينها عمرو بن عباس قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن ابي قال سمعت حمران بن ابانا عن معاوية رضي الله تعالى عنه قال انكم لتصلون صلاة لقد صحبنا النبي صلى الله عليه وسلم فما رايناه يصليهما ولقد نهى عنهما يعني الركعتين بعد العصر مناقب فاطمة رضي الله تعالى عنها وقال النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة سيدة نساء اهل الجنة وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو بن دينار عن ابن ابي مليكة عن المسور بن مخرمة رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فاطمة بضعة مني فمن اغضبها فقد اغضبني وبه قال حدثنا يحيى بن غزاة قال اخبرنا ابراهيم
به عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة ابنته بشفاعه التي خرج فيها فسارها بشيء فبكت ثم دعاها فسارها فضحكت قالت فسألتها عن ذلك فقالت سارني النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرني أنه يقول في وجعه الذي توفي فيه فبكيت ثم سارني فأخبرني أني أول أهل بيته أتبعه فضحكت. فاصبر عائشة رضي الله تعالى عنها وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن موسى بن شهاب قال أبو سلمة إن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم يا عائشة هذا جبريل يخبرك السلام وقلت عليه السلام ورحمة الله وبركاته ترى ما لا أرى تريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال وحدثنا عمرو قال أخبرنا شعبة عن عمرو بن مرة عن مرة عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كون من الرجال كثير ولم يكن من النساء إلا مريم بنت عمران وآسية امرأة فرعون فضل عائشة على النساء كفضل السرير على سائر الطعام. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني محمد بن جابر عن عبد الله بن عبد الرحمن انه سمع انس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فضل عائشة على النساء كفضل السرير على سائر الطعام. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد قال حدثنا ابن عون عن القاسم بن محمد ان عائشة عيسى دخل ابن عباس فقال يا ام المؤمنين تقدمين على فرد صدق على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدة قد رفتون إذا حق وجابا وعلى وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت أبا وائل قال لما بعث علي بن عمار والحسن إلى الكوفة ليستفتيهم خطب عمار فقال إني لا أعلم أنها تولده في الدنيا والآخرة ولكن الله ابتلاكم لتتبعوهم منها. وبه قال حدثنا عمرو بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها استعارت من أسماء قلادة فهلكت فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا من أصحابه في طلبها فأدركتهم الصلاة وصلوا بغير وضوء فلما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم شكوا ذلك إليه فنزلت آية التيمم قال أوصيت بن حبيب جزاك الله خيرا والله ما نزل به أمر قط إلا جعل الله لكن فيه مخرجا وجعل للمسلمين فيه بركة. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن النبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كان في مرضه جعل يدور في نسائه ويقول أين أنا غدا أين أنا غدا حزن على بيت عائشة قالت عائشة ولما كان يوم سكن. وبه قال حدثنا حماد قال حدثنا هشام عن أبيه قال كان الناس يتحرون بهداياهم يوم عائشة قالت عائشة بت مع صاحبي إلى أم سلمة فقلنا يا أم سلمة والله إن الناس يتحرون بهداياهم يوم عائشة وإنا نريد خيرة ما تريده عائشة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقول الناس أن ينظروا إليه حيثما كان أو حيثما دار. قال فذكر ذلك أم سلمة للنبي صلى الله عليه وسلم قال فأعرض عني فلما عاد إلي ذكرت له ذلك فأعرض عني فلما كان في ثالثة ذكرت له فقال يا أم سلمة لا تبزي في عائشة فإنه والله ما نزل علي الوحي وأنا في حافظ امرأة منكن غيرها. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثني مهدي بن ميمون قال حدثنا بلال بن جرير قال قلت لحدثنا كنتم تسمعون به أم سماكم الله قال من سمعنا الله قلنا ندخل على ناس فيحدثنا بمناقب من أنصار مشاهدهم ويقبل عليهم على رجل من الذي فيقول فعل قومك يوم كذا وكذا كذا وكذا. وبه قال حدثني عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن النبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها ومن قالت كان يوم معاص يوم أسلمه الله لرسول الله أو جمع حضور پاک ته هجرت نه الله دی په حکمت دې قصدن کړو په دې کې لوی سرداران د انصار وړي جو عبد الله بن ابي ولا فاتح نو کدا سرداران چې دی په پیغمبر مبارک ته مشرمانی نو مشران ټول شوی او اختلاف د وډاله ډلې وي یا غاړې وي نو ځکه د حضور پاک اتباع وکړه. فقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد ترك علىهم وقد سراوته وجد وقدمه الله لرسوله صلى الله عليه وسلم في دخوله في الاسلام. وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن ابي التياح قال سمعت انس رضي الله تعالى عنه وعنه يقول قال في الانصار يوم فتح مكة واربع قريش والله ان هذا له العجب ان سيوفنا تبقى من دماء قريش
نائم ترد عليه فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فدعا الأنصار فقال من الذي بلغني عنكم أنهم لا يكذبون فقالوا هو الذي بلغنا فقال أولا ترون أن يأتي الناس بالغنائم إلى بيوتهم وترجعون في رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيوتكم لو سلكت الأنصار واديا أو شيبا لسلكت وادي الأنصار وشيبهم باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لولا هجرة لكنت من الأنصار قال محمد الله بن زيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا قتل قال حدثنا شعبة محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم لو أن الأنصار سلكوا واديا أو شيئا لسلكت في وادي الأنصار ولولا الهجرة لكنت إمام من الأنصار فقال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه نظر بأبي وأمي وهو نفر خبره کړی دا به ابي پلان نه قرباني امور نسوارو دي نصرت کړی دی او ټکانه ور کړی دا او کلمه اخرى اصلي او قال كلمه اخرى هي كلمه اخرى اصلي اغنا کې دې ساعدوه بالمال والبسيجه باب لقاء النبي صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والانصار وبه قال حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن موسى عن نبي جديد رضي الله تعالى عنه قال لما قدموا المدينه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين عبد الرحمن وسعد بن الربيع فقال لابن الرحمن اني اسال الانصار ما لم تقسم مالي نصفين ولي امراتان فانظر عدمهما اليك وسمها لي فسمها لي وفرقها بين القدر عندما فتزوجها قال بارك الله لك في اهلك ومالك اين سوقكم فدلوا على سوق بين قام فانقلب الا معه وكم من اخذ وسمن ثم تبع الغدو ثم جاء يوم به اثر سفره فقال النبي صلى الله عليه وسلم مريم قال تزوج قال نمت بينها قال نواه من ذهب او تقوت نواه شك ابراهيم وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا اسماعيل بن جعفر بن حميد عن انس رضي الله تعالى عنه انه قال قدم علينا عبد الرحمن بن عوف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين سعد بن الربيع وكان كثير المال فقال سعد قد علمت الانصار اني من اكثرها مالا سيقسم مالي بيني وبينك شطرين ولي امراتان فاطلعت لهما اليك وطلقها حتى اذا حلت تزوجتها فقال عبد الرحمن بارك الله لك في مالك ولم يأتي يوم حتى اكثر شيئا من سبع واحد فلم يبق الا يسيرا حتى جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه وضرب من سوره فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم فان قال تزوجت امراه من الانصار فقال ما سوق فيها قال ونواه من ذهب ونواه من ذهب فقال اولي ولو بشاة وبه قال حدثنا سويد بن محمد ابو حمام قال سمعت المغيرة بن عبد الرحمن قال حدثنا ابو زناد عن ابي هريرة قال قالت الانصار يقسم بيننا وبينهم النخل قال لا قال تكون المؤونة وتشركون في الامر قال سمعنا واطعنا وحب الانصار وبه قال حدثنا حجاج بن قال حدثنا شعبة قال اخبرني علي بن ثابت قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم الانصار لا يحبهم الا مؤمن ولا يبغضهم الا منافق ومن ابغضهم ابغضه الله وبه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن عبد الله بن جبر عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال آية الايمان حب الانصار وآية النفاق حب الانصار باب قول النبي صلى الله عليه وسلم الانصار انتم احب الناس الي وبه قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا ابو الوالد قال حدثنا عبد العزيز عن انس رضي الله تعالى عنه قال راى النبي صلى الله عليه وسلم النساء والصبيان مقبلين قال من عروج مقام النبي صلى الله عليه وسلم مثلا فقال اللهم انتم من احب الناس الي قالها 3 مرار وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم بن كثير قال حدثنا بعض ناس قال حدثنا شعبة قال اخبرني هشام بن زيد قال سمعت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال جاءت امراه من الانصار الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه صبي لها فكلمها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال والذي نفسي بيده انكم احب الناس الي مرتين باب اتباع الانصار وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عمر قال حدثنا شعبة عن قال سمعت محمد عن زيد بن ارقم رضي الله تعالى عنه قال للانصار يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي اتباع وانا قد اتبعناك فادعو الله ان يجعل اتباعنا منك فدعا به الى ابن ابي ليلى قال قد زعم ذاك زيد فنميت ذا حديث ابن ابي
ليلة طول صار أخي إذا عمل ذلك زيد بالكل زيد ده حديث ده قول حق باطل مرتبي ليس قول حق مرتبي. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن مرة قال سمعت محمد رجلا من الأنصار قال في الأنصار إن لكل قول طاعا وإنا قد اتبعناك فادعوا الله أن يجعل أطاعنا منا. اللهم جعل أتباعهم ممن قال عنه فلتدعوا لابن أبي ليلى قال قد زعم ذاك زيد قال شعبة وجمه زيد بن أرقم وأفضل الأنصار به قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم خير دور الأنصار بنو النجار ثم بنو عبد الأشهر ثم بنو الحارث بن الخزرج ثم بنو سعيد في كل فقال سعد ما أرى النبي صلى الله عليه وسلم إنا قد فضل علينا فقيل قد فضل لكم على كثير وقال عبد الصمد قال حدثنا قتادة قال أبو سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا وقال سعيد بن عبادة وبه قال حدثنا سعد بن قال حدثنا سيبان بن يحيى قال أبو سلمة قال أخبرني أبو سعيد رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول خير الأنصار وقال خير دور الأنصار بنو النجار وبنو عبد الأشهر وبنو الحارث وبنو سعيد. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني عمرو بن يحيى عن عباس بن سالم عن أبي حميد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن خير دور الأنصار دار بني النجار ثم بني عبد الأشهر ثم دار بني الحارث ثم بني سعيد توفيق دور الأنصار خير ولحقنا سعد بن عبادة. فقال أبو سعيد أنبأ أن نبي الله صلى الله عليه وسلم خير الأنصار وجعلنا آخر ما أدرك سعد من النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم خير دور الأنصار وجعلنا آخر فقال أولئك أن تقول تاسم غوري كذا نقول نقول نجوا قبيان غورا خويا كنا لا ده كافري ده بس